مرحبا مرة أخرى مع سويت سام. جبت لكم وصفة الدجاج المشوي، عسيلو سهلة برشا. بعد السلطة مشوية والمشوى متاع السلطة مشوية ندوروها دجاج مشوي. وفي قعدتهم يحكيوا على حكايتنا مازالوا بلا بلا بلا. نخرجوا من الفريجيدير شنو عندنا؟ دجاج اسكالوب ولا blanc de poulet ولا des cuisses. نخرجوهم، نجرحوا les cuisses نتاعنا ونحطوهم في صحفة الكل مع بعضهم. كما تشوفوا توا بدينا نفوحوا، حطينا الخردل اللي هو المتعد والقارص، ونحطوا زادا les épices الكل اللي كتبته لكم في الوصفة، شوية تابل، شوية كروية، شوية ملح، شوية كركم، شوية زعتر، شوية زنجبيل، شوية كتيل. ولا كان تحبوا الأزريكم ليكم انتوما، فما les préparations نتاع سكالوب، يعني مفوحة déjà حاضرة، تاخذوها وتحطوها على الدجاج نتاعكم tout simplement. كما تشوفوا حطينا تتبيلة الكل. نكمل نحطوا البصل والقزبر. القزبر الحسيد هو التابل الأخضر، ريحته ياسر فاوحة ويبان بصراحة الدجاج. حسب من بعد ما نكملوا هكاك نفوحوهم، نزيدوا شوية ماء باش تدخل bien les épices، يدخلوا بالكدا بالكدا في الدجاج. ومن بعد ناخذوا ال blanc تاعنا نحطوه في des brochettes، نزينوهم كيما نحبوا احنا نشتهيو، ونحطوهم في المشوى نتاعنا. وصحة بالشفا ليكم. ان شاء الله ال recette نتاعي تكون عجبتكم. abonnez-vous وما تنساوش شوية لايكات. ميرسي، سلام.